عليه كانه عامل بلاكاروني، يجاوني يجاوني. ما نمشي على روحه الحبايب. لا تردوا، ما غيظتني كان فليساتي، ماني هديت له portable. هو مشى للتواليت وانا بربشته يا مراد خويا ونلقاه ملغم. ال plombier، نادية، الززار، سارة مقيد لي عليه، طلع راضية. انا شلبية مقيدني خميس. اما ملا زهر عندي، انا بعثته من هوني وتعرفت على خطيب جديد. شنو هو ال suspense عملته لنا؟ واحد عنده clinique. شنو، طبيب وعنده clinique؟ مش طبيب طبيب، ما عنده clinique. هو مدفير هذا معناها. هذاك هو businessman. هو الضرب ولا لا؟ وين ال clinique نتاعو؟ هوني في ال Lac. اما هي منهم نعرفهم سان. Clinique de la chaussure. سبابتي سبابتي بالفم والملاء. كيفاش عرفت؟ رقدت صباتي عنده في ال clinique. شو هذا معناها، اول مرة شافك هبطت على قلاقلي. اه ميلا نلعبوا. اسمع، قلت له كي تصلح الصبات رد بالك عليه راهو فينو. يا اخي قال لي مولات وفين. هو فنان هذا. مراد، من يختك؟ اخي شنو حكاية بيا بالضبط؟ اهلا، ça va؟ اش تحب عندي؟ حتى شيء. المرة اللي فاتت كنت كاسح معك شوي، على غالب تغدرت بالحكاية وني ننساه بعد تو. بابا شد فيك صحيح بالكدا بالكدا. أنا قلت نطلب منك السماح. ما كانش تصرفت معك هكا. سامحني يا ريم. سماح. اما طلع عندك succès كبير انت، ها؟ حكى لي معز كريستيان هبل عليك، بابا مش عارس بيك جملة واحدة. يعطيك الصح. انا مش تقولي العملية متكاملة 100%. هاك عندك فلوس بابا، كملي جمع حدايا البيرو تولي كيكة رابحة 2000%. ريم، ما لاباس؟ ريم شبيك؟ شبيك ريم؟ وماشي. لازم نروح. عملها فيك ال psychopathe. كان يتخبط. ريم مش لازم تحكي لي، نعرفه مهبول. عايش بنتي اقعد في بيروك لا يحسبوها لك abandon de poste. عايشك ريم، كي يجي سي لامين احكي له كل شيء. كي يجي سي لامين مانيش نحكي له كل شيء، باش نعرس انا وياه. شنو؟ اللي سمعته. كهو باش تداوي في فرنسا و شوف تمنع شوف ليه. يا لطيف، ما غيظتني كان البنية يعني. اش باش تقاسي من كلام الناس كي تكبر؟ اش باش تحس كي تعرف الحقيقة؟ ما عندي حتى فكرة، ما عادش نعرف شنو نعمل. مقصح قلبه دالي. نعرف مراد أنا ما تخصنيش الحكاية، أما أنا حاسة بيا كيما بنتي، ماذا بيا هكا بوها يحن عليه. وحسب رايك انت علاش نكره؟ يمكن كي راي يتذكر عماله. تو تشوف تتفكرني، يجي نهار وقلبه يحن ويولي يحب. ان شاء الله، ان شاء الله ما يفيقش مخر على روحه. هات عليك. وتاني؟ وتاتك. توحشتني؟ توحشتك. تحبني؟ نحبك. قداش تحب؟ قد ما قلبي نجم يرفع. هكا هاو؟ ممكن نحبك أكثر تو قلبي يترشق. شو عملت مع سي السيد؟ ما عملت شيء. علاش؟ عندي برشا pression في الدار. اي وقتاش ناوية تفضها معاه؟ في أقرب وقت. نفس الحكاية راهي متعبتني برشا. فضها معايا عايشة. محسوب أنا مرتحتني ياسر. غير عليك راني. ما عندكش على شنو تغير. علاش ما عندي على شنو نغير؟ الطفلة اللي نحبها مخطوبة لراجل آخر. عندك الحق ماجي، وفهمتك ومتقلقة أكثر منك، أما شنو عندي باش نقول له راجل؟ حاشمة على روحي. قولوا الحقيقة، قولوا لي أنت ما تنجمش تعرس بيه، والعرس راه ماهوش ماخذة في الخاطر. مسهلها. كي انت ما تنجمش تبعد عليه علاش رجعت لي؟ امان ماجي ما تحكيش هكا. يسرا في روحك تحب بالضبط. امان ماجي والله الحكاية ماهيش سهلة، اصبر عليا شوية. بالحق ماجي الحكاية صعبت عليا برشا. تشبيني انا ما صعب عليا حتى شيء، انا على خاطرك لتوا نحارب فيهم باش ناخذ وناخذك، وافقوا ولا ما وافقوش. قاعد نحضر في روحي financièrement باش نهار اخر ما نستحق لحتى حد. شوية وقت ماجي، هذاك شنو طالبه منك، شوية وقت. شبيك ما تعشيتش؟ ما عينيش. قشلة؟ كيفك عليا ما؟ باقي ما تحبش تحكي لي؟ باهي يقعد نحكي لك. وحلي مخك بالكدا. عندك مشكلة؟ لا باش نعرس. يا بنتي كبرت باش تعرس. يا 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 الحمد لله قلبي يرعش، قلت ولي لي شي بايرة. يا زغريت ما بالفضايح. شي يا ريم الناس الكل زغرت في الفرح. باهي الناس الكل زغرت. ايه شكون ولد شكون واش يخدم؟ اش عندك فيه شكون ولد شكون واش يخدم؟ باش نعرس وكهو. كيفاش ريم؟ تو حتى كي تحب تعرس ما تحبش تقولي ولا تعمل لي هكا؟ راني امك. راني نحب نفرح بيك ونشوفك عروسة مسندرة في كروسة. شكون عندي بخلافك انت؟ انت نعرف ماما. مالا كي تعرف قولي شكون. عارفي. عارفي. غلبتك يا ريم. شايب. رديتو شايب الراجل كبير شوية وكهو. مش ولده يقرا معاك؟ معناها قد بوك. ها؟ عليه تدفن في شبابك مع راجل شايب قد بوك؟ خاطرو غني. محسوب. شنو هو محسوب؟ كان انت عايشه ما بينات اربع حيوط، لا تدخل لا تخرج، فيق ساعة وتغيب 10، انا عايشه فيها الدنيا هذه، نحب نرتاح يا خويا، ويولي عندي الفيلات والخدم والكراب والحوايج والصياغه. اش باش تعمل بيهم؟ شنو باش نعمل بيهم؟ Quelle question؟ باش نعيش بيهم ونشيخ بيهم. هي العيشة مع راجل في عمر بوك تسميها عيشه؟ لا، العيشة معك انت تسمى عيشه. يا ناري على بنتي، يا ناري. تو هكا ما مسخفتني انت. عليه مسخفتك اللطف؟ خاطرك عمرك ما باش تفرح. هذا شنو صفيلت لي؟ عمرك ما تعرف طعم الدنيا مع راجل ما تحبوش، عمرك ما تتهنى، عمرك ما تتفرد. هاك وليت تعرف وتعطي في رايك. اش تعرف منها الدنيا؟ الاربع حيوط الطايحين اللي دايرين بيك، ما تعرف شيء وما تفهم شيء. والنجم نعرف علاش مانيش باش نفرح؟ على خاطرك طماعة. أنا طماعة؟ إيه خاطرك طماعة، عمرك ما تستكفى باللي عندك، حتى كان تكسب مال قارون تقعد ديما تغزر للآخرين اش عندهم، على ذاك عمرك ما تفرح. في عذري باش تفرح لي تستفيلي في الحاجات الخايبة غايرة مني. عليه باش نغير منك؟ أنا زايدة باش نعرف، باش ناخو راجل أصغر من راجلك ويحبني ونحبه. Bon أنا سامحوني دقيقة. تفضل. شنية تبارك الله اللي جايبتها معاك؟ يزي ما نحبش فيها. أنا حبيت نقعد معاك راس راس. حتى أنا حبيت نقعد معاك وحدنا، أما هي مسكينة ديما وحدها. والله لا حبت تجي، أنا اللي شديت فيها صحيح. أنت عادي بيك تخطف البوست، شنو حليت لها حضانة مدرسية؟ أنا توحشتك. حتى أنا توحشتك. إيه حبيت نقعد معاك راس راس، ما عنديش الحق نحكيو هكا شوية وكذا. ترضى أنت نجيب لك واحد من صحابي يسهر معنا ليلة كاملة؟ ما يقلقنيش، أما يبدا نظيف. حتى بشرى تفركس على أم الأحلام. يعجبكش تو شنو أمال؟ باش تخدمني خاتبة أنا عقب عمري؟ زعما تقد روحك؟ هكاك نقد روحي في كل شيء أنا، تعرفني. شكوراني. يا سيدي شو باش نعملوا لها هذه تو الليلة؟ هي وين شباب تاتس؟ هيا شوف تبعني مليح. يا أخي كيفاش تعمل؟ استنى باش نقول لك. هذا لا. شنو اللي هذا لا؟ هذا لا يظهر لي خويا حروز ظريف عليها برشا. خلينا نشوفوا له حد اخر. هذا يا سيدي نظيف مش ولد حلال. هذا تي هذا، استنى، هذا مطلق عنده صغار، ها non ما يساعدناش، ها صعيب علينا منه هذا. شنو هو؟ شبيك تضحك؟ يظهر لي لقيت لها الحل. استنى استنى. اهلا تيتي، انت وين؟ هيا باهي ماكش بعيد، انا قاعد نتعشى. انت مالا وين تيتي؟ اسمع، اخلت عليا حاجتي بيك. اي تو ما تبتاش. ها باهي. شبيك تضحك؟ شكون هذا تيتي؟ هذا تيتي اخر كعبه. هذا اسمه تيتي؟ اي اسمه تيتي، نتربجوا به تيتي هكا من ايام بكري. هذا ضيف وود حلال على الاخر، هذا اللي باش يساعدها. يا اخي تحكي بجدك؟ شنو نحكي بجدي؟ نفدلك معاك انا مال. ها استنى تو نقول لك، احنا باش نعملوا اللي علينا والبقية على ربي. تيتي وبشرى لما تتضرب فيه تجي طايحة على قلقلها. صاحبتك تبارك الله يا بشرى. حبيتي تتفرج عليا؟ في normal يا بنتي، شباب بتاعتي يا ساعة. برا امشي شوف صاحبتك. اسكت يا تيتي يا تيتي. تيتي نقدم لكم تيتي بشرى امال. نعرفها تيمون بتاع تيتي. تتعشى؟ تو تعديت عملت صحفة لبلابي، ماني جيعان، اما خذ لي بيتزا. ها يا حسونة هات واحدة quatre saisons لتيتي بربي. شنو شكرا تقولش عليك في داركم؟ ماني حياتي كل وحدي راني ما تنساش، لا عندي شكون يطيب لي لا شكون يتلاهى بيا. اما هوني فما برشا وجوه مش عجبتني، ماذا بيا كان ما عادش نجي على ال restaurant. نموت بالشر. وين شنو نعمل؟ اها هذه حاجة أخرى. تيتي انت ديما تجي هوني؟ كيف يقول لي شكو ويجي نجي. تعجبك البلاصة؟ Normal. شنو ال restaurant اللي تقعد فيه؟ يا اخي شباب تخطف الحاكم. صاحبي ذامر شوية ما يقصدش. تيتي مش مغروم بالريستورانات. امال باش مغروم؟ بالبواتات. نحب ندسكر ونموت على ال techno وال house وال underground. مالا ديما تمشي للبواتات؟ كي يمشي شكو نمشي معاه. بلي شنو الحاجة اللي تعملها من غير ما يقولك عليها شكو؟ عارف يقول لها Sport 24 ساعة 24 ساعة يوم في sport يمسكن. شوف مادموزيل انت جيت اليوم هكا تحب فيسع تفرق ما بيني وما بين صاحبي هذا، راهو شيري ويحبني كيما خوه الكبير. لا شكو كباب. باهي مالا ريد عايش ولدي. باهي شنو تيتي باش تجيبوا لنا في الزيت؟ باش نجيبوا لك مقربت هكا في كنسترو ويتربى في عزنا. تحبش تجيب لنا انت زاد صاحبتك بشرى؟ ريت تبارك الله كيفاش لحم. ها قال لك تيتي اكل البيتزا quatre saisons يا حسونه. ها كول مع بشرى حتى تجي ال quatre saisons تاعك.